بروفيسور، دكتور، مشهور، أمير، وزير، مدير، مهما بلغت أنت محتاج لهذه الدعوة، محتاج لهذه الدعوة أشد من حاجتك للطعام والشراب، وهي أن تسأل الله الهداية. اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم. أول دعوة في القرآن سؤال الله الهداية، جعلها الله جل وعلا في قلب أعظم سورة أنزلها من السماء، لأن سؤال الله الهداية أعظم الأدعية وأنفعها وأفضلها على الإطلاق، ولذا اختارها الله جل وعلا وأوجبها علينا أن نكررها في كل ركعة من صلاتنا، لأن العبد مهما كان في قلبه من الخير فاحتمال انحرافه عن الهداية كبير. ولذلك أخبرنا الله سبحانه وتعالى عن دعاء الراسخين في العلم: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إذا كان الراسخون في العلم يخافون من الزيغ بعد الهدى فغيرهم من باب أولى. وانظروا وتأملوا إلى دعوة الخليل إبراهيم عليه السلام: ومن يأمن البلاء بعد إبراهيم وجنبني وبني أن نعبد الأصنام. سمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه يوما رجلا يدعو يقول: اللهم إنك تحول بين المرء وقلبه، اللهم حل بيني وبين معصيتك. فأعجب به عمر ودعا له. وأعظم منها دعوة النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك. ولن تجد سببا لصلاح الأولاد ومن تحب أعظم من الإلحاح بالدعاء. قال الله عز وجل: ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. فإذا أردت أن يهديك الله لما اختلف الناس فيه من الحق فعليك بالكلمات التي كان النبي صلى الله عليه وسلم يستفتح بها صلاته في الليل: اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. لا تنسى هذه الدعوة، نبيك يدعو بها في كل ليلة: اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. فمن قالها صادقا من قلبه أكرمه الله جل وعلا بهداه. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.